السلام عليكم les clients تاعنا، كي راكم دايرين؟ j'espère راكم كاع غاية. مرحبا بكم، promotion direct جمال، ما نقارعوش ما نطولوش كاع عليهم. 200 mille les clients تاعنا، la robe دارت 200 mille. مرحبا بكم، فيها trois couleurs. ال tissu هذاك تاع الصيف راكم كاع منا راه يبان، ما نعرفش كي يسموها ال tissu، بصح تاع الصيف هذاك البارد تاع مداري هذا كنا نخدمو معاكم في l'ensemble في les robes. 200 mille ابتداء من غدوه ان شاء الله. مرحبا بكم، الله يبارك. فيها trois couleurs كاع شابين، فيها ال noir وال marron وال bleu كاع شابين. ابتداء من الغدوه الخميس ان شاء الله. فيها الاستيك هنا في ال manche وتجيب les tailles، تجيب les tailles. فيها هنا تتزير في الوسط، تزير حبه جمال كيما هكا، تنحزم هنايا ما شاء الله. شوف فيها la taille من ال L لل quatre، ça veut dire من ال S لل deux XL ولا deux XL. المهم. ما شاء الله. ال papa Noël. papa Noël. ندخلوا في الله يبارك، دارت 200 mille la robe les clients تاعنا. علموا كاع اللي ما على بالهمش، طاقوهم في ال live. ندخلوا لكم في جديد. في جديد. هذا خاطي، هذا وحده. جمال هذه liquette la robe. هذه robe liquette. robe liquette، الله يبارك. شوميز كيما بغيت تسميها سميها. فيها قفله من الفوق لتحت، قفله شابه بال doré. تتزير في الوسط. ما شاء الله. deux tailles. وجاية oversize grande taille ما شاء الله. قفله في ال manche، الله يبارك ما شاء الله. couleurs شابين. trois couleurs كاع شابين. فيها في ال bleu. bleu تاعها تاني الله يبارك، bleu تاعها شباب بزاف ما شاء الله. عورك عورك على الله يبارك. ندخلوا موديل جديد. موديل جديد. la robe. شوفوا منا غادي نولي شوية نراو الجمال. راكم تشوفوا la robe راها grande taille، راها oversize، راهي باينة. هذه 48 شوف la vraie 48 parce que عندها قد عريضة ما شاء الله. évasée وتتزير في ال tour. تتزير في ال tour de taille. فيها قفله نص، ال col يجي ras de cou كيما هكا، شابه بزاف. فيها الاستيك في ال manche وطويلة حتى لتحت، طويلة حتى لتحت ما شاء الله. فيها quatre couleurs كاع شابين، les motifs غير 2024 غير جديد. اللهم بارك. صحاب la livraison، نديرو livraison 50 ولاية، ديروا لنا capture d'écran نرسلوها لنا توصلكم حتى لباب الدار. الله يبارك ما شاء الله، les couleurs كاع شابين ما شاء الله. شباب من هيه طيح. سوا سوا. الله يبارك. هبلونا عليه. هبلونا عليه. عاودنا جبناه. الله يبارك ما شاء الله. هذه ثاني كيف كيف les tailles 48 وكاع ما شاء الله، طويلة حتى لتحت، oversize منا راهي تبان طويلة حتى لتحت ماشي قصيرة. c'est bon. فيها القفله، ال manche élastique، تتزير في الوسط. راه كاين بزاف la mode هذه تاع تتزير في الوسط هذا العام، راه كاينه بزاف ما شاء الله. تبعوا معنا les clients تاعنا. ال saumon تاعها ثاني شباب. شو هذا ما يليقش يطولوا عليها. bien sûr. اللي يطول ما تصحلهش. ما شاء الله. ال noir تاعها هذا شابه بزاف و les manches عراض ما جايش مزير. manches bouffant، الله يبارك. ال manche جاي bouffant، ال manche ماشي مزير بزاف. les clients يشكو من les manches parce que يلقوهم مزيرين. déjà غير اليامات وحده cliente قلت لها عاودي تبعي ال live، هاد اليامات راهم داخلين. الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله. واه عندك قد فيها 2 mètres carrés. ما شاء الله. les modèles كاع top les clients تاعنا، les modèles كاع top. كتان بارد ها ولا راه يبان هنايا، tissu بارد كتان تاع الصيف ما شاء الله. تجيب لها حبه كيما هكا، راه فيها les couleurs ما شاء الله. حاجة خفيفة تاع بحر راه كاين فيها les couleurs غير شابين. ال orange تاعها ما شاء الله. غادي تسخف هاد la robe. les clients تاعنا الله يحفظكم، ال live طلعوه لي maximum، طاقوا كاع اللي تعرفوهم في ال live ما شاء الله. ثاني ال bleu شباب شباب بزاف، الله يبارك ما شاء الله. جمال خويا قتلتنا ب les robes اليوم، هلو كاع جبتهم اليوم les robes جمال. هذه غير 10%، هذه غير 10%. الله يبارك، تما راك متحفنا ب les robes. هذه غير سكوت. شوف غدوه ان شاء الله ما شاء الله صاي غدوه الخميس كاع راهم قاعدين يجوا عندك ياك. تما غدوه اللي ما يجيش عندك راه مراطي وصاي، هذاك ما كان نقولها لهم راكم مراطين غدوه ما تجوش. motif هذا التالي، هذا التالي motif ياك. ما شاء الله باقي حبه ثاني ما شاء الله. فيها les couleurs شابين، عندك bleu ciel محلت ورده، هذا فيه قفله من الفوق لتحت يجي فيها ال col. حنقول لهم غير la taille شحال جمال حبوا، شوفوا la taille شحال شحال ما شاء الله. la grande taille، la grande taille. هذا العام عامكم، هذا الصيف تاعكم، هذا ان شاء الله باذن الله Essenza. هذا الصيف les tailles غير 60 58 56 راهم كاينين كاع les tailles. مرحبا بكم les clients تاعنا. les tailles راهم يبدو من الصغيرة للكبيره، يبدو من 36 38 رانا حتى ل 60 الله يبارك. وهذا موديل. هبلونا عليه. عاودنا دخلنا. هذا خدمناه صافي واحد 10 jours ولا ملي جبناه، اليوم راه عاود دخلنا. بالحزام تاعه. بالحزام تاعه، يجي فيه couleur وحده كيما هكا، بصح يجي فيها كاع les couleurs، الله يبارك. يجي فيها، راكم تشوفوا، يجي فيها ال noir، يجي فيها ال bleu، يجي فيها ال vert، ال rouge، orange، كاع les couleurs يجوا فيها. هذا اي خمار ديرها له يجي معاه. ما شاء الله ما شاء الله، يجي بالحزامه تاعها. plissé. ما شاء الله، plissé، يجي ب les tailles، فيه حتى 3 XL وقيله، ما شاء الله، طويلة حتى لتحت، اللهم بارك، ما شاء الله ما شاء الله. la promotion، la robe تاع 200 mille راها دايرة 200 mille la robe. les clients تاعنا، باش ديروا حسابكم برك، راهي دايرة 2000 دينار. هذا ما كان، 200 mille. بارطاجوا الفيديو maximum، غدوه الخميس ان شاء الله 200 mille. غير هذه. واه، مرحبا بكم les clients تاعنا. جامل تورون بلاصة الحانوت. موقع المحل. Les clients تاعنا اللي دخلوا داروا كيتفرجوا ال live، la livraison راهي disponible في كاع الولايات وفي وهران ثاني. bon، هذه هي la robe اللي وريناها دروك، اللي هبلونا عليها، راهي disponible، مرحبا بكم، فيها trois couleurs. موقع المحل، bon، اللي ما يعرفناش، رانا متواجدين في بولفار تاع فرنونفيل، rond-point تاع Palais d'Or، هارا اللي هي وراني داير يدي. تجو طالعين كشو راكم رايحين كناصر، عند ال feu rouge غادي تدخلوا مع هاد الدوره، المحل راه باين. les clients تاعنا، مرحبا بكم، ونتلاقوا غدوه ان شاء الله ب live جديد وبضاعه جديدة باذن الله، وتصبحوا بخير والسلام عليكم.